نحن بنعرفه انه تبع الله وهذا الشيء بيبعد العين عنه، بس انه خلي الله معه، مش ضروري يفوتوا بين الزباين. زعل كذا مرة، نصح له شي 10 زباين. أنا هالمعدة صار لازم نفتح جامع، وأنا ما راح أفتح جامع. يا حمامي أنا عم تغلط بأمي. إن شاء الله المرض بيجي بنص راسك يا حسين. Excellent, excellent. يا خيي ما أنت كمان بتكب أوقات كلام بيطلع الواحد من ثيابه يا أبو الفضل. خلص خلص. كيف مركب له ملعب جديد يا حيوان؟ ثورة ثورة. ما شو بك؟ اطلع من رفعة. بدك تعيش تعمل لي هلا هول حركات بالزقان يا خيي بالزقان. الله عم تطلع علي بالعالي يا حمودي. يعني نحن كبيرنا تجرة مخدرات، منلم حديد، عرفت كيف؟ بس جريمة قتل ها مهموها ما بنفوت فيها نحن، صح ولا لا يا ابو الفضل؟